بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. رمضان كريم للجميع، كل عام وأنتم بألف خير، تقبل الله منا ومنكم الطاعات. وصفة اليوم وصفة شرمولة تاع سردين، تبغوا ديروها بالسردين بالخوري، أي نوع تاع حوت توفر لكم. كما راكم تشوفوا راني نقي فيها قدامكم. السردينة كتنقوها نحولها الراس، كاين اللي يبغي ينقيها direct بالمقص، انا نفضل نقيها بيدي كيما علمونا مواتنا. ونقلعوا لها هذاك الخيط الوسطاني الكحل، هذاك important، لا تقلعوا هذيك كي تجي كي الجلدة هكا رقيقه كحلة، قلعوها parce que تطلق المرار. après كيما راكم تشوفوا غسلوها مليح مليح وحكوها، surtout الا كانت كبيرة حكوها مليح من برا parce que يكونوا فيها هذوك البويدين تاعها. كيما راكم تشوفوا السردينه تاعي جديدة بزاف، تما شوية سيتو الظهر غادي يجي لاصق في اللحمة تاعها، غادي يجي شوية لاصق فيها، زعما genre غادي كون ننطر حدي غادي نجبد اللحمة كاع، غادي نجبدها. تما خصني نساعفها غير بشوية، ماشي كيما السردينه كي تكون عندها مده طويلة ملي قلعوها بالبحر يتسيبارا facilement هذاك سيتو الظهر على اللحمة. en plus كبيرة ثاني، غير بشوية. سيوت كيفاش تحافظوا على كمية مليحة تاع اللحم تاع السردين. قلعوا له ثاني هذوك الزعانف تاع الظهر، عندها وحده في الظهر وعندها وحده في الكرش. يتسمى حنا كي غادي نحلوها بين زوج، يتسمى هذيك تاع الكرش غادي تولي sur le côté. نقلعوهم كاع، يتسمى اي حاجة تحصل في القرجومه وخافوا على ولادنا ياكلوها نقلعوها، parce que من بعد غادي نكونسومو الحبة كيما راها غير بشوية. حاولوا غير بشوية، surtout كي تكون قلت لكم سردينه جديدة وتشوفوها جديدة، حاولوا غير بشوية تقلعوا لها هذاك سلسل الظهر، سعفوها doucement كيما هكا. انا هكا راني نوري المبتدئات بين الكبارات ومواتنا وكاع هذوك راهم متمكنين خير منا. قلعوا غير بشوية وحاولوا قلت لكم تحافظوا على داك اللحم، essayez le maximum تحافظوا على هذاك اللحم في الحبة تاعكم تاع السردين غير بشوية، وقلعوا هذاك الاخر كيما راكم تشوفوا كيما هكا. نوجدوها كاع ونقلوا لها كاع الزعانف كيما قلت لكم، ونعاودوا نشلوها غير pour éviter كاش شوكه ولا تكون لاصقه وخليناها ولا alors، ونوجدوها ونبداو نوجدوا في التتبيله تاعنا. في التتبيله شاعدنا كيما راكم تشوفوا، ندو bol ونديروا فيه نص حبه ليم، الليم important بزاف في الحوت، مهم بزاف بزاف. نديرو قد نص حبه تاع ليم تكفي. après ديروا قد ملعقة كبيرة تاع زيت ولا زيت زيتون، الا تفضلوا زيت زيتون de préférence زيت زيتون. انا عندي في العائلة ما يستحملوهش، تما كي نبغي ندير اطباق individuelles فردية ليا نديره، ولا درت حاجة جماعية راني محرومة منه. نديرو قد نصف ملعقة صغيرة تاع ملح على حسب la quantité اللي عندي تاع رطل تاع حوت، نصف ملعقة تاع حرور، ملعقة صغيرة تاع فلفله حمراء حلوة، نصف ملعقة تاع راس الحانوت، و نصف ملعقة تاع سكنجبير. كما راكم تشوفوا انا الثوم رقدته في الزيت ومخليته في فريجيدير. ندير قد زوج حبات تاع ثوم شوية كبار نرابيهم كما راكم تشوفوا، ونزيد عليهم شوية تاع معدنوس وشوية تاع قزبر، قد ملعقة كبيرة معدنوس وملعقه كبيرة تاع قزبر مرابي. انا اختاريت هنايا comme sauce هادي la sauce تاع impeccable، شوفوا سيوها وجربوها رائعة. une sauce tomate فيها شوية هريسه شوية فلفله حارة، شوفوا بنينه بنينه grave. ديروا قد ملعقة كبيرة، ودرت ملعقة صغيرة تاع طماطم مصبره. يتسمى هذيك la sauce هايلة بزاف رائعة. كما راكم تشوفوا هذه هي الدرسه تاعنا، ولا كل واحد كيفاش يقولها. هذه نديروها pour باش نرمد فيها هذاك الحوت تاعي. la farce اختاريت هنايا شوية روز، تقدروا ديروا في بلاصة بطاطا. درت لها نفس les épices اللي درناهم في la sauce تاعي. درت حرور، درت فلفله حمراء، درت سكنجبير، درت راس الحانوت، ودرت شوية معدنوس، شوية قزبر، و la sauce هذيك الحمراء اللي اختاريتها تاع ايلا، وشوية تاع زيت. هذاك شوية تاع الزيت تخلينا la farce تاعنا طرية وما تيبسناش في الكوشة، parce que غادي نديروه في ال four. تقدروا تقلوه، تقدروا ديروه في ال four، انا درته في ال four اختياري d'accord. خلطوا la farce تاعكم مليح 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 حتى يدخلوا هذوك les épices في الروز تاعنا. اللي ما عندهاش la sauce ايلا عادي قد يدير غير شوية هريسه ويدير شوية طوماطيس تاع القوطي، يعني ماشي حاجة obligatoire. نوجدوا الطبسي خاوي يكون بالطول ولا طبسي صغير ظرف ولا كيما تبغوا، ونوجدوا شوية سميد رقيق. Alors نحكموا الحبة تاعنا تاع سردينه، نغمسوها مليح مليح في هذيك الشرموله. Bon نتوما الا كان عندكم الوقت de préférence ترمدوهم كاع في هذيك الشرموله، في هذيك la farce، في هذيك plutôt ال marinade ايا، وتخلوه يريح مده ساعة ساعتين على ما يخرج trop bon. علاش؟ Parce que تتشرب هذيك الحبة تاع السردينه كاع هذوك النكهات ويخرج goût impeccable. En tous les cas هكا وخرج بنين وين حتى ال marinade يطول فيه. نديرو شوية من la farce تاعنا ونعاودو نرمدو هذيك الحبة تاع الحوت، نعاودو نرمدوها ونحطوها في ال plat. نزيد ندير معاكم حبه واحدة اخرى. نحكموا الحبة تاعنا تاع السردين كيما راكم تشوفوا هكا، نوضح لكم الزاوية احسن، ونرمدو غير الظهر تاعها في السميد. البطن تاعها ما نديروش السميد parce que هذاك البراني غير هو اللي غادي زعما genre نمدوله effet كلي راه مقلي، parce que après غادي كي تشوفوه في la fin غادي يبان لكم شوية هكا كلي مقلي، ما يبانش بلي راه تاع كوشة. ونحطوا la farce تاعنا ونرمدو مليح مليح في le côté. تقدو la farce تخافوها تخرج لكم، زعما دخلوها شوية بيديكم. وعاودوا كي تبلعوا الحبة كي ديروها la farce بلعوها، عاودوا رمدوها في السميد وحطوها في le plat تاعكم اللي غادي يدخل للكوشه. كيما راكم تشوفوا نحكموا هكا زيت ولا زيت زيتون، ومن فوق كاع ديروا بال pinceau هكا هذيك la dorure. هاد العفسة تخلي لكم الاولى السردين تاعكم طري وتعطيه après يبان كلي راه مقلي. وهذيك la farce plutôt هذاك ال marinade اللي كان باقي لي زدت له شوية ما ودرته فيه كاع ودخلته للكوشه يطيب. شد لي من تحت واحدة نص ساعة، من الفوق واحد 10 minutes باش تحمر لي. زدت معاه غير وريقه تاع رند واحدة 4 ولا 5 باش يطلقوا لي بنا شابه. وزينتها كيما راكم تشوفوا، طبق بسيط وشباب وهايل ومغذي وبنين، en plus بنين وخير من اللي نقلو. En tous les cas هذه هي الوصفة تاعنا اللي انا اختاريتها لكم نهار اليوم. انا نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتردوا لي في les commentaires. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.